مرسيدس بنز S400 آخر على الطريق السريع. إزالة امتصاص الصدمات للكشف عن. هناك الكثير من تسرب الهواء في القصبة الهوائية. لم يكن لديك للكشف عن المياه مباشرة هدم. حركة لا تسرب النفط. كم هو جيد. كل ما عليك القيام به هو استبدال تسرب الهواء. الحصول على 2 من مجموعات إصلاح جاهزة والعودة. هذا هو المعنى الحقيقي للصيانة. لا تكلف آلاف الدولارات للحصول على العلامة التجارية الجديدة. امتصاص الصدمات. الآن بعد أن رأيت كل شيء هنا، دعونا نعطي بعض الثناء على مصلح. وأخيرا وضع امتصاص الصدمات في السيارة. تشديد المسمار. التكليف.